زين شنو هاي دشداشتك؟ ها؟ زين بس دشداشتك. يا اخي شو تريد والله لا تصير. بس شنو هاي؟ في شغلنا خل بقى المسلسل. يا اخي بس هاي دشداشتك وين لقيت؟ لا لا الحمد لله. شنو اسمه؟ بس شغلنا المسلسل. بس قل هاي الدشداشه وين لقيت؟ الله عليك من يعجبني. هاي النياجونية انت تعرف سعرها؟ خايس. هي خايسة الصورة. لا هذا تعبانة. لا أخي الحمد لله ما ابي شيء تخبر. جيل التسعينات هاي. قوم قوم خلنا نشوف عليك. يا اخوي شنو قوم باقر قوم شغلنا التلفاز. شنو؟ تلفاز شغله. لا والله ما شاء الله. لا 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 ايش فيك باقر؟ شنو اي شيء شفته وشقيته مثلا؟ انت شنو؟ لا حلوة. عود عندك شادي تجيبها. عود شوفون انا عندي شادي صور قلبيتك يعني. وانا اعلم دشداشتك. اي الصبح. هو احنا اثنين فقور. بعد واحد لا انا مو فقر. العباس انا الحمد لله نعمه. شنو اللي جو الفقر بالفلوس؟ انت فلوس وما تصرف. لا اصرف، لا اصرف والبس. هذا يحسب فقر. بس انت يا ابوي الرجال هم زين. ماكو باكيت حليب. خلنا ناكل هذا البسكت وحليب. قوم قبل اوه طلعت. عباس بعد وقت نجيب لنا باكيت حليب. قوم. قام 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 بس شتها. ما تحس الا ثواني صح الله اكبر. بس الله حلو عليك. بس الله حلو عليك. الصدق منين طلعتها زوية؟ ها؟ وين كانت ضامة امك؟ شو ابوي قديمات. وعلي؟ من القديمات ضامة جوا فوق اللي يحطون الغراض. وين مدثرتها؟ بعد فوق فتحنا جوني طشنا لقيت بس. تعادل على الحكي. يلا يلا يلا. قد زوين والحسين امس كذبت علي. 30,000 مال الاشعة طلبك يا دفعتني لك والحسين. اعطيك دشداشه تبيعها؟ شنو؟ دشداشه تبيعها؟ ترى غالية ما عبالك هي. شبيها؟ ها ترى مو كل واحد يلبسها بس اللي يصلي بالجامعة. ولك هاي يعطونا هديه الله وكيلك. يا حتى يصلي بالجامعة البسها. ولك حتى هديه يلا لا نلحق على الجامعة. شو تريد؟ يا بنجيب حليب. عندك فلوس ولا؟ لا منين رمضان إنه. حبيبي شوي شوف تعلم شوف على البصمة انت مو انا صاعد يا اخي شنو هذه دشداشتك؟ يا اخي يلا باقر هو يحشش. والله زوين والله حلو زوين. العباس اموت عليه زيوني. شوف شخصية شخصية والله شخصية الله. ايش فيك؟ ايش فيك حبيبي؟ بس لا تطلع. راح يودينا قل. اشتري اشتري لا تكثر زوين. اذا حليب الموز ماكو. ما حليب الموز اكو يمك بعد الثلاجة. بس هذا بس ميلك. ماكو حليب بالموز. يلا اخذه ما يخالف تليك فيك ملوانه ما يخالف. ويديو الولد ما يجيب حتى شيء ويجيب انت ابو هذا بال 500. جيب لنا بال 500. كيف الميزانية هابطة. كيف كيف يلا زوين كافي والحسين كافي. جاي اصرف عليه كلش هواي. شنو تشرب حليب؟ هو عالم منتعش. ولك شنو الاشعة علي؟ الحليب كله علي، المعسل علي، مليت منك والله العظيم مليت منك. عمي لا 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 ولا اريد اقطع العلاقة زوين امسح رقمي. رقمي مسح. لا اخوي لا. انت ابني. اطلع للشغل طلع يلا قوم اطلع للشغل. اخوي لا لا امسح رقمي وفكني شرك واقطع العلاقة كلها اقطعها. والله العظيم اقطع العلاقة شنو علاقتي ايش؟ بس مصاريفك هواي ولك انا على روح مصارف هيك. طق البسكت بكيف. لا لا زيوني روح. لا لا الف عافية. رمضان كريم. رمضان كريم. يلا الحسنات هاي رمضان. انت ايه لو تشتري بير زمزم كله ما تسب لك حسنه.